السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد مرور 950 سنة ونوح يدعو قومه لعبادة الله سبحانه وتعالى، وبعد رفض نوح العرض الذي قدموه بطرد المؤمنين الذين معه كما ذكرنا في الحلقة السابقة، بدأت المواجهة بين نوح عليه السلام وقومه. فقالوا لنوح كما قال الله تعالى: قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. ومرت السنين حتى وصل الأمر بتوقف الناس عن الإيمان، وكل جيل يأتي هو أفجر من الجيل الذي أتى قبله، وظل نوح يدعو فيهم ويستمر، ولا أحد يؤمن إلا من قد آمن. فعندها جاء الوحي من الله سبحانه وتعالى، جاءه جبريل يخبره بأمر الله عز وجل، فقال تعالى: وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. يعني خلاص لن يؤمن أحد زيادة من قومك، فلا تحزن، قضي الأمر انتهى. وهذا طبعا أمر الله عز وجل، وهو سبحان الله لم ييأس. 950 سنة يدعو قومه لعبادة الله سبحانه وتعالى ولم ييأس إلى أن جاء الوحي، فعندها يئس لأنه لن يستطيع أن يهديهم، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. ولم ييأس ضعفا بل يئس وحيا، فعندها دعا عليهم كما جاء في الآيات، فقال تعالى: وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. يعني لا تترك أحد يعيش في دار على الأرض، أهلكهم جميعا بديارهم. هكذا دعا نوح عليه السلام على قومه. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. يعني أنا خائف الآن على المؤمنين، فهؤلاء الكافرين لن يؤمنوا، فممكن يضلوا المؤمنين. وهنا جاء الوحي من الله سبحانه وتعالى إلى نوح ببناء السفينة، فقال الله تعالى: فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا. فهو لا يستطيع أن يصنع الفلك ولا يستطيع النجارة، فجاءه الوحي مع جبريل عليه السلام يعلمه كيف يصنع السفينة. سفينة ضخمة جدا، وجاء في رواية أنه بناها في 100 عام، وما كان عنده شجر، فكان يزرع الشجر وهو يبني، وكان قد بناها على جبل، فهو كان يعيش في الجبال وما كان قربه ماء. وبدأ نوح عليه السلام يزرع الشجر ويقص الشجر، وبدأ يصنع السفينة ويأتي بالحديد ويجعله مسامير، هكذا ذكر أيضا في القرآن: وحملناه على ذات ألواح ودسر. والدسر جمع دثار، والدثار هو المسمار، صنعت بخشب ومسامير، هكذا صنعها بوحي من الله عز وجل. وبدأ الناس يستعجبون وبدأوا يقولون: نوح ترك الدعوة وبدأ يصنع سفينة؟ وبدأوا يسخرون أيضا منه، هكذا ورد في الحديث: يا نوح صرت نجارا بعد أن كنت نبيا، يا نوح سفينة على جبل. هكذا كانوا يسخرون منه وظلوا يسخرون منه. وذكرت هذه السخرية أيضا في القرآن الكريم، فقال تعالى: ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. وجاء وصف السفينة في رواية عن ابن عباس يقول بأن طولها 300 ذراع من أذرع آدم عليه السلام. وكما ذكرنا سابقا في قصة آدم عليه السلام أن طوله 60 ذراع، فتخيلوا ضخامتها، ويقدرونها بأنها أكثر من كيلومتر. أما عرضها 50 ذراع، وأما ارتفاعها في السماء 30 ذراع.
وكانت مطبقة يعني مغطاة من فوق حتى لا تغرق من المطر، ولها 3 طوابق. هكذا كان وصف ابن عباس للسفينة، وهذه السفينة موجودة إلى اليوم. تركها الله سبحانه وتعالى لتكون آية، فيقول الله سبحانه وتعالى: ولقد تركناها آية فهل من مدكر؟ وبالفعل استطاع فريق من العلماء أن يجدوها بنفس الوصف، وقد انقسمت نصفين على جبل في تركيا. وهكذا كان وصف السفينة. ثم جاء الطوفان. الله سبحانه وتعالى أعطى لنوح علامة، فقال له: إذا ظهرت العلامة احمل المؤمنين وأحمل أهلك، واحمل من كل زوج من الدواب التي تعيش على الأرض 2. وهذه العلامة أن يفور التنور. واختلف المفسرون في تفسير التنور، بعضهم قال ينابيع تخرج من الأرض، ولكن من أرجح الروايات التنور هو مكان صنع الخبز كما نعرفه مكان النار. وكان نوح عليه السلام لديه تنور في بيته، فقال له الله سبحانه وتعالى: إذا خرج الماء من التنور فاحمل فيها من كل زوجين 2. فقال تعالى: فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين 2. فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين 2 وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. وبالفعل ظهرت العلامة كما قال الله سبحانه وتعالى لنوح. لكن انتهت حلقتنا، ونكمل الحلقة القادمة مع نوح عليه السلام، فانتظرونا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.